شنو كندخلوا للجسم ديالنا. هذا اللي غنوريك دابا عشنا معاه وكنا كنشوفوه من الصغر، من بين المنتوجات اللي كانوا عندنا من القديم الزمان، وكنا كنصفروا به الماكلة ديالنا، التصفيره ديال الطاجين ديال اي حاجة باش تصفار داكشي وباش يبان ذهبي. التصفيره هذه مناش كتكون يا ترى؟ هذه هي واحد الملون 100% صناعي. ملي كنا كنستعملوه ما كناش عارفين شنو هو، وما كناش عارفين شنو هو المكون ديالو. شوف ملي كنخلطوه تصفيره خطيرة جدا. هذا هو ال E 102، E 102 اللي هو ال tartrazine. ال tartrazine ما زين ما والو، الاستهلاك ديالو المفرط يؤدي الى مجموعة من الاضطرابات، خصوصا الناس اللي عندهم حساسية ديال ال tartrazine. الا خديتيه بكمية مستهلكه ديما ديما على طول السنة، في المدى المتوسط والمدى البعيد غتبان لك واحد الحوايج الاضطرابات بحال الارق، بحال القلق، بحال la migraine تيبدا يضرك راسك، يقدر يولي ياكلك الجلد ديالك، يعني يقدر يدير لك بزاف ديال الاضطرابات، خصوصا الناس اللي عندهم حساسية ولا une hypersensibilité لل tartrazine. ال tartrazine كيتستعمل في الاغذية الصناعية، الادويه، في مجموعة من الاشياء. ديما الا بان لك هذا ال E 102 حاول تبعد منه. بغيتي تلون الغذاء ديالك وتستافد، كاين الخرقوم، الكركمه اللي هو عنده نفس اللون، كاين الزعفران اللي تيدير لون جميل جدا. هادو بدائل صحية طبيعية اللي تقدر تلون بهم الغذاء ديالك وتنسم بهم الغذاء ديالك وتستافد منهم من الناحية الغذائية. و partager لي هذه المعلومة مع اصحابك واكي ربي.